إله الناس. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحمدك ربي حق حمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك في ملكك. خلقتنا من العدم وأنعمت علينا بنعمة الوجود، وأنعمت علينا بنعم كثيرة قال الله عنها في سورة إبراهيم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وأكدها في سورة النحل عندما قال: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. لكن إخواني في الله، أخواتي في الله، كل النعم مصيرها إلى الزوال، وتبقى النعمة الوحيدة التي من الله عز وجل بها علينا، ألا وهي نعمة الإسلام، أن هدانا لهذا الدين فجعلنا من المسلمين. صدق الله القائل سورة المائدة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كما قال في سورة الأنعام: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. وكما قال في سورة الزمر: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. أنعم علينا بنعمة الإسلام، وأنعم علينا بنعمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ورسولنا نعمة. كما قال الله في سورة آل عمران: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، أي بشرا مثلهم ليس ملكا، يتلو عليهم آياته ويزكيهم طهرهم. فالمسلم طاهر من بره ومن جوه. من جوه قلوبنا ما تعرفش الغل ولا الحقد ولا النفاق ولا الكفر ولا الشرك، ومن بره الحمد لله نضاف، مسلم نظيف جميل يعلمهم. قال الله تبارك وتعالى: يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويطهرهم ويعلمهم الكتاب، كتاب القرآن، والحكمة أي السنة، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته وصحابته والتابعين، وارض اللهم عنا معهم أجمعين، اللهم آمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. أما بعد، أسأل الله أن يوفقني وأن يعينني على أن أتحدث في هذا الأمر الهام. موضوعي: لماذا الإسلام؟ لماذا الإسلام؟ ليه الإسلام؟ أولا، لأن الإسلام دين الله. أنت عايز إيه دين ربنا؟ الله يقول سورة آل عمران: أفغير دين الله يكون؟ أفغير دين الله يكون؟ وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. لأن الإسلام دين الله. قال سورة آل عمران: إن الدين عند الله الإسلام. وفي نفس السورة بيقول: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. لام نون، لام نون تنفي المستقبل، لام ميم تنفي الماضي. واحد بيقول: أنا لن أشرب الخمر، لا شربت ولا هشرب. إنما اللي بيقول أنا لم ممكن ما يكونش شرب، لكن ممكن يشرب. كما قال الله في سورة البقرة: ولن، لم نون، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى
تتبع ملته، وفي اتباع اليهود والنصارى مش هيرضوا عننا برضه، الكارهون للاسلام الكارهون للدين، اللي بيكرهوا ربنا وبيكرهوا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومش عايزين شرع ربنا، نقول لهم موتوا بغيظكم، هذا دين الله، دين الله، هذا هو الإسلام. نعم للإسلام، نعم للإسلام، لأن الله أمرنا أن نكون مسلمين. قال في سورة الأنبياء الأواخر: قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. السؤال: فهل أنتم مسلمون؟ أسلوب إنشاء نوع استفهام المراد منه الأمر، كما قالها صراحة في سورة الزمر: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له، كما قال في سورة الحج: فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين أي الخاشعين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إذا الله أمرنا أن نكون مسلمين، وده دين الأنبياء على فكرة، دين الأنبياء. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين، كل النبيين قبل النبي عليه الصلاة والسلام: لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم